هاي يا شلة، معاكم دفوفي فرح في فيديو جديد. الفيديو النهاردة هو ليس احتفالية، مع ان انا اخيرا عديت خط 1000 مشترك. الحمد لله، مبروك ليا. ففيديو النهاردة هو مش احتفالية، لكن انا حابة اقول ان أنا فعلا مبسوطة باللي حصل. وشكرا، ده يعني بفضل انكم انتوا بتستحملوني وبتستنوا كل الفيديوهات اللي انا بقدمها بالرغم من التأخير اللي دائما بيحصل مع حياتي العشوائية. فعموما اعذروني، ولكن ان شاء الله يعني انا حابة اقدم لكم اشياء كتير. حابة اعرفكم عن الحياة هنا في كوريا، عن اسلوب المعيشة، احنا بنعمل ايه، بناكل ايه، بنستمتع فين، نروح فين، وبنطلع فين وكذا. وحابة يعني اقدم لكم وصفات بسيطة جدا زي الناس ما بتاكل عادي في البيت، مش حاجات يعني بتاع اوتيلات والكلام الفاضي ده، لا. ففيديو النهاردة هو عبارة عن وصفة، عبارة عن فيديو تصبير على الفيديو الجاي اللي هو الاحتفالية الحقيقية بال1000 مشترك. شكرا جزيلا لكل المتابعين بصراحة. لكن عموما فيديو النهاردة حيكون ان شاء الله عن الفرايد رايس، الرز المقلي. طبعا انتوا اكيد يعني تعرفتوا على الرز المقلي او الفرايد رايس الصيني. فيديو النهارده هو الرز الفرايد رايس في البيت الكوري. في البيت الكوري يعني هو اللي انا كبرت عليه، اللي ماما دايما لما بتكون مش عارفة هتعمل لنا ايه، هتعمل ايه لأولادها تقوم تعمل لنا فرايد رايس على الطريقة الكورية. مكوناته بسيطة جدا، مكوناته اي حاجة، اي خضار بايت مقطع موجود في التلاجة، هو حينفع يكون يدخل في الفرايد رايس ده. فرايد رايس جمبري. مكوناته الأساسية رز بايت، رز كوري اللي هو زي الرز المصري القصير، مبخر، معمول بالمية بس، بايت في التلاجة. خضار زي اللي هي ايه، زي اللي هو البابريكا او الفلفل البارد، الفلفل الاخضر، والبيض. اوكي، بسيطة صح؟ يلا بينا. ثانية واحدة قبل ما يلا بينا دوسوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس، عشان لو ما فعلتوش الجرس مش هتعرفوا ان في فيديو جاي. ودوسوا زر اللايك والسبسكرايب مرة تانية وتالتة ورابعة. سبسكرايب. زي ما انتوا شايفين عندي رز بايت من التلاجة، عندي جمبري مجمد، عندي قطعة بابريكا، قطعة بصلة، قطعة كوسة أو زوكيني دائرة كوسة وجزرة. اوكي، الأول هنبتدي نفرم كل الخضار الموجودة حسب الرغبة. الحجم مش مهم، بس كل ما كان أصغر كل ما بيستوي بشكل أسرع. فالبابريكا أنا عندي هتكون حجم المكعبات شوية أكبر، بس عموما كله هيكون مفروم. وكل ما كان أصغر طبعا الأطفال بيحبوا إن الخضار ما تكونش حجمها كبير. فدي أول خطوة، كل أنواع الخضار مفرومة. أكيد معكم في البيت ملح وفلفل وصلصة صويا وزيت للطبخ وبيض، 4 بيضات هنكسرهم ونسيبهم على جنب. تاني خطوة هنحط شوية زيت على النار ونسخن، وبعد كده هنسخن البصل. أول شيء مش تشويح، خلوا بالكم مش هنحرق ولا أي حاجة بس هنسويهم شوية، ننتبه إن ما يتغيرش اللون للبني بالنسبة للخضار. وبعد ما نحرك البصل شوية نحط الخضار التانية اللي هي الكوسة والجزر والبابريكا أو الفلفل البارد، هنخليه على جنب. لما تبتدي مية الخضار تطلع والبصل يتحول لشفاف، أوبس في جزرة فهنحط اللي هو الجمبري المنظف، نظفناه غسلناه، وهنبتدي نسوي الجمبري كمان. طبعا معروف ان الجمبري بيستوي على طول، يعني حتى المجمد بياخد مش اكتر من 5 دقايق. وهو نص مستوي يعني نحط ملح وفلفل وعليه ملعقتين طعام صلصة الصويا ونحطهم على جنب كده. شوفوا البابلز نار يا حبيبي نار. وبعد كده لما
تطلع ريحته شوية نبتدي نخلطهم بالخضار والجمبري. وبعد كده نجيب زبديتين 3 زبادي كده رز بارد بايت في الثلاجة ونحطهم على الخضار والجمبري ونخلط. النار طبعا من وسط لنار هادية جدا، لان احنا مش بنطبخ في المرحلة دي، بنسخن بس. في دي المرحلة خلاص الفلفل البارد والاربع بيضات هنحطهم، هنعمل لهم كده مساحة على جنب عشان نعمل بيض سكرامبل او شكشوكة اولا قبل ما نخلطه بباقي الرز والخضار. طبعا انا احيانا ما عنديش الكلام ده والروقان ده، فعلى طول البيض السائل جاء على الرز، بس مش مشكلة يعني، في النهاية حيكون الطعم واحد، رز ببيض يعني حتفرق ايه مثلا. اوكي هنغرف كده ونعمل شكل. القلب اللي على الشمال اتعدم خلاص، ما فيش امل، لكن ان شاء الله هنزبط القلب اللي على اليمين. وها هو الأرز المقلي في البيت الكوري. أتمنى تكونوا استمتعتوا. باي.